داكوغ كيما قلت لكم درت لكم صباح درت لكم دي لازان راني اون فاكونس دونك راح نشبعكم دي روسيت. دونك اليوم قلت كان عندي لا بات فايتي دونك قلت والله ندير لكم اون غاليت دي روا. فوالا دونك هاد لا غاليت واش نسحق j'aurai besoin 50 grammes de beurre, 50 grammes de poudre d'amande et 50 grammes de sucre ou 200 grammes de crème pâtissière que j'ai mis au four, enfin j'ai mis au réfrigérateur. Je vais le sortir après avec un œuf et un petit 2 à 3 cuillères de sirop sucré pour la pâte à la fin, la cuisson. Donc voilà, أنا واش نسحق au début. Je vais نسحق كيما قلت لكم 50 غرام تاع ou bien sûr batteur. Donc 50 غرام تاع الزبدة. بون هذه فيها 250 دونك أنا نقسمها على 3 على 4. دونك راح ندي كيما هكذا. المهم 50 صافي على 5 دونك 50 غرام دو بور باسكو 250 دونك حندخلو في لي مات. دونك على 5 هكذا فوالا. Et je rajoute 50 grammes de sucre. اللي ما عندوش الجراماج هاو نعطيكم واحد لاستيوس. بلا كويير هذه فيها 15 دونك حسبوا معايا 15 صافي 15. دوزيام 30 troisième 45 ونص on va dire mais pas نص ça fait 50 grammes. فوالا وهنايا الزبده راهي نحيتها من الفريجيدير البارح في الليل باش تولي لي طريه باش كي نديرها في الباتور ما تقديش. فوالا وندرب لو دو لا ضربت الزبده. واش نزيد ندير الحبه تاع البيض لا ميم شوز. دوكا واش نزيد ندير لي 50 غرام تاع لا ميم شوز كيما قلت لكم. لا كويير هذه كويير سوب دونك 15 30 45 et voilà elle est pas remplie, ça veut dire 50. هاد لا غاليت سهله وليو نروحو نشروها في لا بولونجري نشروها في لا بولونجري je sais pas combien 30 euros pour 6 personnes. دونك نديروها في الدار كي تكون عندنا لا بات فويتي. لازم تولي لاباط
كوم موس. دوكا واش نزيد ندير لها؟ ندير لها كيما قلت لكم كريم باتيسير. فوالا لا كريم باتيسير قلت لكم ندير فيها هذه سي 200 غرام. نديرها جو لاجوت او ميلونج. فوالا باش تجيني لا بات تاع لا كريم باتيسير تاع لا غاليت تجيني خفيفه. هاو لو ميلونج اللي نديرو في لاباط فويتي. نوجد لاباط فويتي في البلا تاعي ونوري لكم كيفاش نديرها. صاي سي في. دونك هنايا نوجد لاباط فويتي تاعي دو بات بيان سور، وحده من تحت وحده من الفوق. نحلها نحطها فوق البلاطو كومسا. هيك. دونك انايا جاتني شويه كبيره، دونك انا واش راح ندير؟ راح ندير ان سيركل صغير باش تجيني صغيره باش تجيني مليحه في البلاطو. دونك نجيب ان سيركل نقطعها كيما حبيتو، مدوره ولا كاري. انا نديرها مدوره. دونك انا راح ندير هاد المول ونقطعها مدوره بالبوس سور. تجيني وحده شابه مدوره ماشي فوالا. نحي هادو زياده راني قطعتها مدوره اي جو مي ما بات au milieu. Bien sûr, je mets pas les bords. Je rajoute un peu. Et je coupe de la même façon la deuxième pâte feuilletée, mais un peu plus grand que celle-ci là. Voilà, je coupe la deuxième, donc j'ouvre la deuxième pâte et je la coupe de la même façon mais un peu plus grand. J'en pousse ça. J'ouvre ma deuxième pâte comme ça et je mets le même, mais je vais rajouter presque 1,5 cm comme ça. Je vais essayer de faire d'une façon pareille. Et j'enlève le plus et délicatement je vais mettre celui-là sur la première pâte. ربي برك ما تحشمنيش. نحي لاباط هذا ونحطها من الفوق. نحط الخير
شوفوا راهي فايته لاباط الاولى هذه، ومن بعد نبدا ندخلها كيما هكا لتحت باش لاباط تمونت السوق. فوالا كيما راكم تشوفوا هكا هكا، حاش تجي شابه كيما تاع لا بولونجري، مي في البنه سي لا ميم شوز. نديرو ليها كيما هكا، ولا نقدر نفاسيها كيما حبيتو، مي انا جو بريفير نديرها من تحت باش ما تتحلش. باش نحكم كامل كيما قلت لكم. دوكا المهم الفوغ راني شعلته ما يكونش 180 باش طيب لي بالعقل، لازم تكون نديروها 160 باسكو باش طيب لي كامل ما تجينيش خضراء. لاباط بالفيتي سي فري كو صغيره مي لازم تكون فوالا. دوكا ندهنها بشويه تاع لوجون دوف وندير فيها لي موتيف اللي حبيتو، وانتم تانيك لي موتيف اللي حبيتو. هذيك ندهنها بشويه تاع لوجون دوف تجيني شويه دوغي. جسمك اللي تبان شابه، وهنا ندير لها لي موتيف هكا لي موتيف اللي حبيتوهم ديروهم نتوما. لا ميم شوز. باش يطيب لكم واش راح نديرو تبيكيو هنايا غير هكذا باش يتنفس، باش لاباط و لو ميلونج تاعنا يطيب. غير دي بتي ترو كوم سا باش لاباط تاعنا تتنفس وطيب لنا مليح. نديرها دون لو فور et je reviens vers vous à la fin. À tout de suite. Voilà. Ma galette est cuite et voilà, elle est là, bien dorée. Bien dorée, très bien réussi. Une galette fait maison. Masha'Allah, عليها. Je vais vous rapprocher quand même la photo. هايلك شوفوها كيفاش راهي تشهي ما شاء الله عليها. فوالا بون ابيتي. ودوكا واش ندير لها شويه un peu de dorure avec هذاك لو سيرو هي سخونه باش تولي تبري. فوالا بون ابيتي بالقهوه ولا اللاتاي ولا سون كوم ديسير.
هذه صحة ولهنا عليكم. ان شاء الله تجربوها كيما درتها لكم وتقولوا لي اسكو جاتكم مليحه ولا لا. علي بيزو، ابيانتو. جد ما شاء الله. هاي لك لاباط دامونت داخل.